عندك الفوضى. هذا يقول خليه يخدم، لا ما يخدمش، اذا كان كيما هاك ما يخدمش. باش تخدم انت تعطل الناس، من تفوت l'ambulance يفوت واحد مريض، يفوت واحد مقلق، ما يفوت تبلع علاش الطريق. تبعوا دي العقلية تسمى ما نديرو والو عليها، ما تطورناش بهاد العقلية. خليه يخدم قليل منا، خليه يعسل الواطه، ولي فوضى سما اللي يجي يحط، اللي يجي يعس، اللي يجي يدير، اللي يجي. لا نظام مليح. كاين marché couvert، روح كري بلاصة ب 600 mille ولا ما على باليش، وخدم على روحك، حتى واحد ما يهضر معاك. هذا مقبره. ندخل المقبرة نزور بويا الله يرحمه بعد ساعة. ها المقبرة تاع عين بيضاء. دايرين قرآن في الحيط صلى الله عليه وسلم، إن الله وملائكته كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. وين نروح؟ السلام عليكم. اللهم ارحمهم واغفر لهم، اللهم ثبتهم عند السؤال، اللهم ادخلهم الجنة وقهم عذاب النار، اللهم اشفع لهم، اللهم ارحمهم. عذاب النار. اللهم قهم عذاب جهنم. اللهم اشفع لهم. باش نديرها في ال GPS ما درتهاش والله، بالك دروك كنديرها في ال GPS. كل خطره مقابره كبيرة وانا ما نجيش بزاف، هي لا كل خطره ندور لا هاي لا غير. دوك ومن بعد ندير له point في ال GPS باش نمشي direct. ها قبر تاع بويا الله يرحمه. راني جيت نقيت له، طلعت الحشيش زيادة الشوك. انا لله وانا اليه راجعون. ها المقبرة، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم ثبتهم عند السؤال. انا خلينا نهضر، روح عليك. انا رايحين، والله يرحم الاموات تاعكم. زاد كبيرة من على اليمنى تروح كاع، تروح بالك 10 minutes ولا 5 minutes انت تتمشى بال l'auto على اليسرى ثاني. السلام عليكم.